البكتيريا دخلت الجسم عمل إنذار، فرقعت الماست سيلز، طلع منها الهستامين، الأوعية الدموية وسعت، ده أدى لحدوث التهابات في المنطقة دي مع احمرار نتيجة الدم الكتير اللي وصل المنطقة دي بسبب الهستامين. طلعت السيتوكاينز شاورت لخلايا المناعة على مكان الإصابة، خلايا المناعة اتحركت على مكان الإصابة، وأول واحدة راحت هي النيوتروفيلز، بدأت تعمل فاجوسايتوزس وتبلع البكتيريا، بس مفيش فايدة، في خسائر كتير قوي بتحصل والنيوتروفيلز بتموت والبكتيريا عددها كبير قوي وبرضه مفيش فايدة. هنا الجسم مقدموش غير حل واحد بس، رأفت الهجان. أهلا بيكم في حلقة جديدة من الصيدلية. البكتيريا دخلت الجسم بعدد مهول جدا، وقدر الجسم يتعرف عليها عن طريق الأنتيجين اللي على سطحها. الأنتيجين هو عبارة عن حاجة مميزة موجودة على سطح الخلايا، سواء كانت خلايا الجسم الطبيعية أو البكتيريا أو الفيروسز اللي داخلة الجسم. زي ما قلنا الحلقة اللي فاتت إن الجسم بيبدأ يتعرف على الخلايا اللي جواه عن طريق الأنتيجينز اللي عليها، فبالتالي لو الجسم شاف أنتيجين غريب ما شافوش قبل كده، إذن ده جسم غريب. اتكلمنا الحلقة اللي فاتت عن المناعة الطبيعية وقلنا تصرفها ازاي بيكون مع الجسم الغريب اللي دخل. لو فرضنا ان اللي دخل ده كان بكتيريا، والبكتيريا دي داخلة بعدد كبير جدا فوق مقدرة المناعة الطبيعية، ايه اللي بيحصل؟ هنا الجسم قدامه حل واحد بس، وهو انه يبعت رأفت الهجان. الانتيجين هو سلاح البكتيريا او مفتاحها اللي بتعرف تدخل بيه اي خلية او اي مكان هي عايزاه. اذن احنا لو عرفنا نبوظ المفتاح ده يبقى منعنا العدوى من الاساس، وهو ده اللي الجسم بيعمله. رأفت الهجان بيبدأ يروح للبكتيريا ويبدأ يتعرف على الانتيجين اللي فيها، بيبدأ يجيب معلومات خطيرة جدا عن الانتيجين ويديها للمخابرات العامة للجسم. رأفت الهجان ده هو الدندريتك سيلز. لما بتكون البكتيريا دي داخلة الجسم لأول مرة، إذن ملهاش أي مناعة مكتسبة في الجسم، وبالتالي الجسم لازم يكون حصن تجاه البكتيريا أو الفيروس اللي داخله لأول مرة ده عن طريق المناعة المكتسبة. أول حاجة بتحصل إن رأفت الهجان أو الدندريتك سيلز بيبدأ يروح للمكان اللي فيه الإصابة وياكل البكتيريا، بس مش بياكلها عشان يموتها بس، ولكن عشان يودي للمخابرات الأنتيجين بتاعها. الدندريتك سيلز لما بتاخد الأنتيجين بتجري بيه على أقرب عقدة لمفاوية أو ليمف نود، وهناك بتقابل السيد محسن ممتاز أو البي سيلز. الدندريتك سيل بمجرد ما بتدي الأنتيجين ده للبي سيل بتبدأ تشتغل عليه عشان تعمل السلاح الرادع وهو الأجسام المضادة، وكده رأفت بيكون عمل اللي عليه وزيادة، وبتبدأ البي سيلز مع الأجسام المضادة اللي بتعملها هي اللي تتولى القيادة. والبي سيلز بعد ما بتبدأ تشتغل بتروح مأكتفها حاجة تانية اسمها التي سيلز، يبقى كده معانا بي سيلز وتي سيلز، وفورا يروحوا المكان الإصابة. تنزل الأجسام المضادة الدم، بمجرد ما بتلاقي الأنتيجين اللي هي اتعملت له اللي ما ينفعش تمسك في أي حد غيره تاني تمسك فيه. لما بتمسك فيه بنستفيد حاجتين. أول حاجة الأنتيجين ده مفعوله بيتلغي، يعني ما يقدرش يخلي البكتيريا أو الفيروس ده يمشي براحته زي ما هو عايز أو يدخل الخلية اللي هو عايزها، لأنه ببساطة اتربط. تاني وظيفة إن الأنتيجين مع الأنتي بودي أو الجسم المضاد وهما ماسكين في بعض، ده بيأكتف حاجة اسمها الكومبلمنت سيستم أو النظام التكميلي، ده بيكمل عمل الأجسام المضادة، فبيمسك أي جسم غريب ماسك فيه الجسم المضاد ويكسره، وبكده تكون موازين الحرب اتقلبت، والبكتيريا بعد ما كانت مسيطرة وعددها كبير جدا اتمسكت بالأجسام المضادة من ناحية، والماكروفيجس مع النيوتروفيلز من ناحية تانية تبدأ تاكل فيها، وبالتالي العدوى تنتهي. ولكن دور المناعة المكتسبة ما بينتهيش، بتبدأ تعمل حاجة اسمها الميموري سيلز أو خلايا الذاكرة، والميموري سيلز دي وظيفتها ان هي بتفتكر شكل الأنتيجين ده وشكل الجسم المضاد اللي المفروض يطلع له، عشان لو الأنتيجين ده فكر بس ان يدخل الجسم تاني يلاقي اللي يقف له. فبالتالي لو البكتيريا أو الفيروس ده فكر يدخل الجسم تاني، ردة فعل المناعة هتكون أسرع بكتير من أول مرة دخل فيها. احنا كده بنقول إن ردة فعل الجسم عند الإصابة بالمرة التانية
بالبكتيريا أو الفيروس ده بيكون أقوى وأسرع من المرة الأولى عشان وجود الميموري سيلز، وده ممكن يفسر لنا إزاي في أمراض بناخد ضدها مناعة مدى الحياة، يعني مجرد ما تجيلك مرة يستحيل تجيلك تاني. زي الجدري مثلا، الجدري لو جالك وانت صغير ما يجيلكش تاني طول حياتك. ليه؟ لأن جسمك اتعامل معاه وعمل ضده أجسام مضادة. وفكرة التطعيم في منع الأمراض قريبة قوي من الفكرة دي، وهنبقى نتكلم عنها في حلقة تانية لوحدها. ولكن يظل السؤال، ليه مرض زي الجدري بيجيلنا مرة واحدة بس في العمر وما يجيش تاني، لكن حاجة زي الأنفلونزا ممكن تجيلك في عمرك 100 مرة وما يجيلكش ضدها مناعة؟ ده اللي هنعرفه الحلقة الجاية إن شاء الله. استنوا. لو عجبتك الحلقة ما تنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب للقناة.